Bonjour tout le monde. J'espère que vous allez bien. Alors, fin de la vidéo, Inch'Allah, غادي نحاولوا نديروا la correction de l'examen ديال 2019 concernant le module de l'algorithme et programmation 2. Alors, بالنسبة لهذاك l'examen, غنحاولوا نديروا la partie ديال les structures. Et après, je vais partager avec vous la partie de l'exercice 1 اللي كيكونوا فيها comme des questions de cours et simples. Donc, في la partie ديال les structures, عندنا نقراو l'énoncé de l'exercice. Un établissement public veut organiser un concours pour recruter un technicien spécialisé le bac+2 en informatique. Ce concours comportera deux tests, l'écrit et l'oral. L'avis du concours est affiché sur le site officiel de l'établissement. La gestion des candidats qui ont soumis leur dossier est réalisée via un tableau de structure. Donc, nous allons tableau de structure où chaque structure représente un candidat. Les informations concernant les candidats sont le numéro de la carte d'identité nationale CIN, le nom, le prénom, le diplôme du baccalauréat se forme de la structure أخرى et le diplôme technicien spécialisé TC. Au niveau des déclarations, déjà هنا كاين واجدين عندنا la structure الأولانية type d'abstract اللي كتمثل لينا un diplôme اللي كاين عندنا la structure الكبيرة la totale يعني la structure totale عندنا هي candidat. فهذاك structure ديال candidat شنو اللي فيها CIN فيها le nom فيها le prénom فيها le bac وفيها TC tel que داك le bac فيها 4 ديال لي champs اللي عندنا structure اخرى ديكلاريناها de façon اللي هي سميتها diplôme. دونك au niveau ديال diplôme هنا عندنا diplôme سميناه bac. دونك كل واحد في هذا bac و TC عنده 4 ديال لي champs يعني عنده le type عنده spécialité عنده l'année وعنده la note. c'est bon. هنا السميات خاصهم يبقاو هما مزيانين يبقاو واضحين يعني ما نبدلوش النوطاسيون ديالهم ايتترا ونيفو ديال لا ديكلاراسيون خاصهم يبقاو هكا فيكس. اي ابري عندنا لي فاريابل جلوبال اللي استعملنا عندنا كانديدا كونكور ماكس. شنو كنقصد بهاد كانديدا كونكور ماكس؟ هو واحد طابلو دو ستركتور بور لا جيستيون ديال لي كانديدا. يعني عندي واحد طابلو باغ اكزومبل هنا واحد الطابلو مثلا كانديدا فيه ان ديال لي كاز مثلا في هذاك لو كا ديالنا هنا درنا واحد الماكس تيل كو داك لو ماكس درنا لي ديجا ديفاين عطيناه في الصون يعني ديجا عطيناه واحد الكونستانت حيت هاد ديفاين كتديفيني لينا واحد لا كونستانت في لا فالور ديالها اي 100 داكوغ. دونك اون فوا فيكسينا الكانديدا كونكور ماكس سيتادير واحد الطابلو دو ستركتور فيه ماكس ديال لي كاز سميناه كانديدا دو تيب كانديدا. اش كنعني بدو تيب كانديدا ستادير كل كاز في هادو عندي فيها لو نو عندي فيها برينو عندي فيها سي ان عندي فيها الباك و تي سي ايتترا. دونك اول كيسيون عندنا écrire هادوك لي فونكسيون. اول واحد عندنا ديال ليكتور. شنو نقصد بلا فونكسيون ليكتور؟ هي اللي كتقدر انها دير ليا لا سيزي ديال لي انفورماسيون ديال لي كانديدا كي بارتيسيب او كونكور. و ان هاد الان اللي كاين في لي بارامتر ريبريزونط لو نومبر توتال دي كانديدا. حنا واخا خدامين في لو ماكس ولكن يقدر مثلا ما نستعملوش داك لو ماكس كامل. دونك نقدروا نستعملوا مثلا شي 20 كانديدا 50 80 ايتترا. غندخلوا في لي بارامتر كانديدا سي ان واحد طابلو كانديدا وعندنا انت ان. D'accord. Au niveau de la lecture, شنو خصني ندير؟ خصني pour chaque case ندخل le nom, ندخل le prénom ou CIN ou le bac ou TC. Donc pour chaque case خصني ندخل هاد les éléments كاملين و pour كل واحد في الباك خصني ندخل ليه le type, spécialité, l'année ou la note etc. Donc شنو خصني ندير في la solution؟ C'est que première question ديال void lecture غادي ندير واحد لا بوكل فور. علاش عندنا بوكل فور؟ حيت عندي واحد الطابلو. دونك اون فوا كيكون عندي بزاف ديال لي كاز كنفيكسي على ان اليمون واحد نعرف كيفاش كنقدر نسيركولي في الليست و ابري كنبقى ندير واحد لا بوكل باش يمكن لي نطبق داكشي درتي على البروميير كاز يطبق على كاع لي كاز كاملين. دونك candidat C1. Donc la lecture ندير for i égale à 0 i inférieur strict داك لو ان اللي عندنا بحال شكل التريتمون ديال لي طابلو. هنا هاد البرينت اف الاولانيه دونك راه عادي دونك تقدروا ديروها ولا لا غير باش تفرقوا ما بين الانسيرسيون ديال البروميير كاز الدوزيام كاز ايتترا. المهم في لافيشاج راه عادي. غادي نجيو printf entrée CIN. Au niveau de scan f غادي خصنا نديرو pourcentage s l'adresse de cn de i.cin. اش كنقصد ب cn de i؟ حيت عندي كل كاز هنا باردون عندي هاد لاكاز الاولانيه هي cn de 0
هاد لا كاز الثانية هي C1 C1 de 1 etc et ainsi de suite. Donc كل كاز C1 de 0 خصني ندخل فيها le nom, خصني ندخل فيها le prénom C1 pardon bac TC. Donc au niveau باش نقدر ناكسيدي لواحد الاليمون فواحد لو شون ديال واحد لا ستركتور كناكسيدي ليها بهذيك لو بوين حيت ديكلارات عندي هاد لا ستركتور د فاصون عاديه ما فيهاش بوينتور. دونك كندير CNI.CIN حيت هذا لو شون. عاوتاني لو ميم كا بالنسبه للنون بالنسبه للبرينون ايتترا. غير هنا كوم ايدي سي كو او نيفو ديال الا بغينا نديرو السكان اف ولا ستوكاج ديال واحد المعلومه اللي هي فاصون اللي هي شاند كاركتر سوا كنديرو سكان اف بورسونتاج اس ادريس سي ان دو اي بوين سي ان سوا كنديرو جيتس ديال سي ان دو اي بوين سي ان سوا سكان اف وما كنديرش لادريس. نقدر هنا ندير لادريس نقدر لا علاش حيت قلنا ديجا داك سي ان فاصون اللي هو طابلو طابلو دي كاركتير يعني اون شين دو كاركتير ستادير طابلو دو كاركتير اون فوا كنسمعو طابلو ستادير راه عنده واحد البوينتور على البروميير اليمون يعني ديجا فيه ادريس اصلا. دونك هادو كاع لي ديكلاراسيون كاملين كيدوزو مزيانين او نيفو ديال سكان اف. لو ميم كا بالنسبه للنون بالنسبه للبرينون سي بون. غادي ندوزو دابا للباك حيت البكالوريا عندها 4 ديال لي شون عندها لو شون دو لو تيب عندها لاني لا نوت وعندها لا سبيسياليتي حتى هي. دونك هنا شنو غادي خصني ندير غندخل لو تيب غندخل لاني غندخل لا نوت ولكن او نيفو ديال التيب ولاني ولا نوت بالنسبه للباك خاصني ناكسيدي بعدا. داكوغ خاصني حتى ناكسيدي بعدا للباك يعني ندير بالنسبه باش ناكسيدي للباك خاصني ندير باغ اكزومبل سي ان دو اي بوين داك لو باك. فاش كنأكسيدي للباك غادي يعطيني الحق انني يعني فين غادي نقدر نمشي واش غادي نمشي لو تيب واش نمشي سبيسياليتي ولا ني لا نوت. دونك باش نقدر نأكسيدي لشي اليمون ديال الباك كندير عاوتاني واحد لو بوين وكان بريسيزي واش تيب واش سبيسياليتي واش لا ني واش لا نوت. دونك لو ميم كا هنا غنديرو بالنسبه لو تيب هكا بوين تيب بالنسبه لا ني بوين لا ني بالنسبه لا نوت بوين نوت. غادي خصني نزيد واحد اخرى ديال سبيسياليتي ستادير هنا نسيت وحده ديال لا سبيسياليتي ديجا عندي هنا سبيسياليتي د فاصون اللي هي شان د كاركتير. دونك نقدر نزيدها هنا لا فان. دونك اونطري لا سبيسياليتي دو باك وغادي نقدر هنا ندير نفس السميه سبيسياليتي. دونك بنفس السميه اللي عندي هنايا سميتها سبيسياليتي هنا سبيسياليتي. نفس الشيء بالنسبه لابارتي ديال تكنيسيان سبيسياليزي خصنا ندخلو فيه لو تيب و لاني و لا نوت نفس لو كا وغادي نزيد هنا واحد لا سبيسياليتي ديال تي سي. هنا نزيد واحد تي سي اي سي بون. دونك او نيفو دابا سالينا لا ليكتور غادي ندوزو لا كيسيون لاخر اللي فيه باردون اللي فيه لافيشاج. كيف درنا دابا لو ستوك خصنا نديرو لافيشاج يعني لافيشاج ديال هادوك لي زيليمون اللي دخلنا. شنو au niveau de l'affichage كيف درنا لا سيزي en utilisant واحد لا بوكل اللي هي par exemple for. donc au niveau de l'affichage غنستعمل واحد لا بوكل for وكنبقى نسيركولي على كل كاز. هنا كنستعمل غادي print f يعني كندير غير ان affichage عادي. دونك كنديرو داك البرينت اف كنديرو شاك كاز سي ان كنعطيوها واحد سي ان دو اي بوين سي ان ولو نون حتى هو البرينون الباك تيب ايتترا. هنا خصني نزيد حتى au niveau ديال spécialité. D'accord, هنا spécialité du bac. هنا spécialité. Le même cas هنا بالنسبة spécialité du TC. هنا TC point spécialité. Et c'est bon. Une fois كنسالي صافي هادو هما لي دو فونكسيون اللي هما كيكونوا عاديين كيكون فيه لو ستوك لا سيزي ديال لي زيليمون وعندنا افيشاج سامبل. دونك غندوزو للتروازيام كيسيون. شنو كيقول لينا كيقول لينا انه بغينا نديرو int نوت ديال الكانديدا بوغ ان كانديدا كيلكونك. اش كنقصد يعني بوغ واحد الكانديدا مثلا هذا واحد الكانديدا كيلكونك اش بغيت نحسب ليه واحد لا نوتاسيون ديالو.
c'est-à-dire واحد كل كانديدا خصنا نعرف واحد الموين مثلا ça dépend هذاك لا نوت ديال البكالوريا ولا نوت ديال التكنيسيان سبيسياليزي ديالو يعني هادوك الباك بلس 2 ديالو شحال جاب فيهم بلس البكالوريا شحال جاب فيها لا نوت ديالها دونك يعني شاك كانديدا غادي خصني نحسب ليه جوج ديال الحاجات الحاجه الاولانيه سي كو البكالوريا ديالو يعني سوا واش عنده لا نوت ما بين 10 و 12 شحال غادي يكون عنده au niveau ديال ديك لا نوطاسيون الا كانت عنده لا نوت في التكنيسيان سبيسياليزي ما بين 12 و 14 شحال غادي تكون الا كانت عنده ما بين 14 و 16 شحال كبر من 16 اتسيتيرا دونك بور شاك كانديدا خاصني نرسمي ليه جوج ديال لي فالور c'est-à-dire الفاريابل الاولاني خصو يكون ديبون هذاك لا نوت ديال البكالوريا و لا نوت الثانيه ça dépend يعني الفاريابل الثاني ça dépend هذيك لا فالور ديال لا نوت اللي جابها في التكنيسيان سبيسياليزي c'est-à-dire دونك حنا في لو كود شنو غادي خصنا نديرو دونك خاصنا نسيركيلاو على حيت عندي هنا غير كانديدا واحد دونك سي با لا بين باش نقدر نخدم على طابلو كامل هنا كنخدم على بور شاك كانديدا كنخدم على واحد داكشي اللي دخلنا في لي بارامتر كانديدا سي ا ان ما درناش طابلو دونك هنا عندنا كانديدا واحد شنو غادي خصني ندير كنستعمل جوج ديال لي فاريابل اللي هو مثلا ان بي و ان تي تيل كو هذاك الان بي غيمثل ليا لو نومبر ولا نوت باردون ديال لا نوتاسيون اللي هي عندها علاقه بلا نوت ديال الباك ميم كا بالنسبه لان تي هي لا نوتاسيون اللي عندها علاقه بلا نوت ديال تكنيسيان سبيسياليزي دونك حنا بور شاك كانديدا خصنا نعرفوا ليه هذاك لا نوت ديالو من محصوره حتى لين وكنعطيوها ان بي شحال فيها ان بي اتسيتيرا سيتادير حنا عندنا طابلو هو هذا وعندنا هذا الطابلو الثاني دونك حنا بور شاك كانديدا كنحصروا ليه لا نوت ديالو ديال الباك تيل كو هذه كتمثل ليا لو ان بي هاد الصف كامل pour le NP والصف الثاني pour le NT اللي مثلنا هنايا pour le NT c'est-à-dire يعني هادشي كامل كنرسلني لي فالور من NP و فالور من NT c'est-à-dire لا سوم ديالها حيت لي فونكسيون ميمكنش يرسلوني لنا اكثر من فالور وحده دونك داكشي علاش كنديرو في الريتورن NP بلس NT يعني خصنا نديرو لا سوم ديال داكشي اللي عنده في السيليكسيون ديالو على لا نوطاسيون ديالو دونك حنا غنبقاو نديرو دي تيست كيفاش نقدر ناكسيدي لا نوت ديال الباك بديك لا فاصون سامبل سي ا ان سميه ديال ستركتور بوين باك بوين نوت واش هي سوبيريور ا 10 اي او ميم طون تكون انفيريور ا 12 سيتادير هنا مثلنا هاد الكونديسيون الاول ما بين 10 و 12 لو ميم كا بالنسبه ما بين 12 و 14 شحال غادي تكون في ان بي لو ميم كا بالنسبه ما بين 16 و 14 شحال غادي تكون في ان بي اتسيتيرا نكملو تريتمون عادي في اف دونك اف هنا عندنا واحد الاند ستادير باش نقدر نمثل ديك المتراجحه كنعطي الان بي على حسب داك الكونديسيون اون فوا كنسالي مع لا نوت ديال الباك غندوز لا نوت ديال التي سي يعني تكنيسيان سبيسياليزي لو ميم كنغير داك الان تي اتسيتيرا وكنريتورني ان بي بلس ان تي هنا غتسالوا باغ اكزومبل الا ما كان عندي حتى شي كونديسيون من هنا يعني خصو ضروري يخرج ليا واحد ان بي بلس ان تي دونك سيبوزون شي واحد مثلا دفع عنده البكالوريا اقل من 10 المهم سا ديبون هذاك الاحتمالات اللي عندنا مثلا عنده شي نوت دخلناها في الكانديداتور ما كايناش في هاد الانترفال كاع داكشي علاش كان انيشاليزيو ان تي و ان بي بزيرو بالفوق باش لو كا الا ما كان حتى شي تيست من هادو داخلين دونك ان بي بلس ان تي كيبقى ديما في الزيرو هادي غير في لو كا الا كان ما كان حتى شي واحد مثلا هنا داخل في داك لو تيست D'accord, maintenant غادي نكونوا ديجا سالينا لي 3 كيسيون اللي عندنا ديال لا نوت ديال لي كانديدا جوست واحد كوم نوت حاولوا هنايا ديروا في لا سبيسياليتي هنا واحد بورسونتاج اس هنا بورسونتاج اس حيت عندنا لا سبيسياليتي de façon اللي هي اون شين دو كاركتر et au niveau ديال لي بورسونتاج دو ميم هنا كنت درت ديجا في الاول اني دونك هنا بدلوها بنوت ولا فيشاج هنايا في لا نوت وهنا بورسونتاج اس بالنسبه سبيسياليتي et دو ميم هنا بالنسبه سبيسياليتي دو باك عندنا بورسونتاج اس داكور غادي ندوزو لا كيسيون 3 4 باردون عندنا واحد int نوطاسيون كانديدا هاد لا فونكسيون كترسل لينا واحد طابلو دي زونتي يعني واحد بوينتور سور دي زونتي يعني داكشي علاش هنا عندنا واحد int ايطوال واحد étoile يعني الريتورن ديالها واحد طابلو يعني بوينتور على دي زونتي contenant la notation des candidats selon le barème ci-dessus
utiliser la fonction de la question numéro 3. Alors tel que داك le CN هو الطابلو ديال الستركتور اللي عندنا دي كونديدا، هو الطابلو الكبير، و N هي لا طاي ديال هذاك التوتال ديال لي كونديدا. و à titre d'information, l'indice I représente à la fois la position du candidat dans le tableau CN et dans le tableau des entiers. C'est-à-dire حنا عندنا واحد الطابلو هكا دي كونديدا. هذاك الطابلو دي كونديدا غادي نستعملو نخرجو منه واحد الطابلو دي زونتي. c'est-à-dire داكشي علاش عندنا واحد لو انت. يكون عندنا واحد لو انت باغ اكزومبل، واحد الانت ا اللي هو اللي غيترجمنا لنا في الاخر تيل كو بور شاك كاز. يعني هاد لا كاز هادي غتقدر تعطيني لا كاز الاولانيه ديال الطابلو دي زونتي. باغ اكزومبل الكونديدا الاولاني دو سي 1 دو 0 عنده لا نوتاسيون ديالو هي 2، دونك هنا لا كاز الاولانيه غتكون فيها 2. عندهم دو ميم انديس، يعني لو اي اللي كنقدر نحدد فيه الكونديدا سي 1 دو 0 هو لو ميم اللي كنقدر نحدد به لا نوتاسيون ديال ا دو 0. باغ اكزومبل ا دو 0، ولا نقدر نمشي بلي زانديس الاخرين على حساب لا ديكلاراسيون ديال الطابلو ديالنا. دونك يعني لو ميم كا بالنسبه لهذا غادي يقدر يعطيني هاد لا كاس الثانيه. باغ اكزومبل هذا عنده في النوتاسيون ديالو 5، باغ اكزومبل هادو عندهم دي نوتاسيون اتسيتيرا. يعني لو ميم كاز بالنسبه في لانديس اي، دونك عندي لو ميم حاجه بالنسبه للانديس ديال الطابلو ديال لي زونتي. دونك شنو غادي خصني ندير؟ غادي خصني نديكلاري واحد انت ا، داكشي اللي خصو يترجمنا لينا خصنا نديكلاريه لداخل بفاصون انه غنديكلاري واحد اي اللي خص دير لنا واحد لا سيركولاسيون على الطابلو دي كونديدا سي ان. اي ابري غادي نبقى نسيركولي على الطابلو دي كونديدا اشاك فوا، يعني اشاك كاز خاصني نعيط على النوت ديال الكونديدا. يعني هذاك الشيء اللي حسبت هنايا تيل كو داكشي علاش عندنا النوت ديال الكونديدا كتبوسيد في لي بارامتر ديالها غير واحد الكونديدا واحد، يعني غير واحد ماشي طابلو. داكشي علاش خصني نعيط على الكونديدا ونعطيها سي ان دو اي، اولا نقدر ندير ا دو اي ايغال نوت ديال لي كونديدا في سي ان دو اي. دونك سا ديبون لهاديك لا ديكلاراسيون ديال ا ديال الطابلو ديالنا لو ا. اي على فان فاش كنسالي دونك هداكشي اللي كيدير لينا هاد الكيسيون ولا هاد لا فونكسيون اللي كدير لا نوتاسيون كونديدا، كندير ريتيرن ديال هذاك الطابلو اللي قديت ديال ا. Concernant la question numéro 5, عندنا الكونديدا بهاد لا فاصون ديال البوينتور سوبريسيون كنعطيوها في لي بارامتر كونديدا سي ان يعني طابلو واحد انت ان. لا فونكسيون كتسوبريمي لينا لي كونديدا اللي هما اور بروفيل وكترترني لينا الطابلو دي كونديدا. سيتادير هادوك لي كونديدا اور بروفيل اللي هما ما كاينش عندهم هاد لي كونديسيون اللي كنذكروا دابا، يعني اللي هما ما عندهمش البكالوريا ديالهم سبيسياليتي ديالها ما فيهاش سيونس ماتيماتيك وما فيهاش سيونس اكسبيريمونطال، اي دو ميم ما عندهم شي حاجه فيها انفورماتيك او نيفو دي تكنيسيان سبيسياليزي. سيتادير نديرو عكسيا، سي كو غادي نخليو غير لي كونديدا اللي عندهم سبيسياليتي ديال الباك سوا سيونس ماتيماتيك سوا سيونس اكسبيريمونطال. اي دو ميم يعني عندنا واحد لو اي حتى في الدبلوم ديال تكنيسيان سبيسياليزي ديالهم خاصها تكون لا سبيسياليتي ديالهم دوا فيغوري لو مون انفورماتيك. اش كنقصد بدوا فيغوري؟ هادي سورتو هاد دوا فيغوري حيت باش كنقدر ندير لا كومباريزون بين دو شين عندنا اس تي ار سي ام بي. باغ اكزومبل هنا نحاول هنا ندير عندنا اس تي ار كومباريزون، نقدر نقارن بين جوج ديال لي شين. مثلا لا شين الاولانيه سي اش 1 مع سي اش 2. دونك هادي سوا باغ اكزومبل سوا غادي تعطيني الفالور ايغالا هذيك الزيرو سوا ايغالا 1 وين سوبيريور ا زيرو ايتترا. اش كتعني ليا ايغالا زيرو؟ سيتادير هادي راه بحال قلت عندي ايدونتيك هادوك لي شين ايدونتيك. ولكن الا بغيت باغ اكزومبل عندنا مثلا لا شين 1 فيها انفورماتيك باغ اكزومبل ديسيزيونيل، وعندنا لا شين 2 فيها شي حاجه حتى هي انفورماتيك باغ اكزومبل انفورماتيك. دونك الا بغيت باغ اكزومبل نكومباري هادو د فاصون اللي هما كيفيغوري ليا فيها شي حاجه، يعني فيها شي حاجه ديال انفورماتيك. داكشي علاش خصني نستعمل ماشي اس تي ار كومباريزون حيت هادي خصهم يكونوا ايدونتيك بجوج، تكون هنا انفورماتيك وتكون حتى ديسيزيونيل حداها بلي زيسباس بكلشي. سينو الا بغينا نقارن هاد لي دو بهاد لا فاصون اللي قالوا لينا هنا في لا كيسيون ديال دوا فيغوري لو مو انفورماتيك، سيتادير غادي خصني نستعمل ديال اس تي ار وكنحط هنايا باغ اكزومبل سي اش 1
مع CH2 حتى هي لو ميم برينسيپ c'est-à-dire que doit figurer c'est-à-dire راه وحده فيها شي حاجه انفورماتيك سواء انفورماتيك ديسيزيونيل سواء informatique et mathématique etc. donc ça dépend هذاك السبيسياليتي ديال التكنيسيان سبيسياليزي ديالهم. دونك شنو غادي خصني ندير في لو كود؟ غادي خصني نسيركولي على الطابلو ديالنا. دونك اشاك فوا غادي نستعمل جوج ديال لي فاريابل. علاش غادي نستعمل جوج ديال لي فاريابل؟ حيت غادي خصني واحد الكونديسيون. علاش غادي خصني باغ اكزومبل نحيد هذاك الاتيديون. دونك اون فوا غنقدر نحيد هذوك لي زيتيديون مثلا ولا هذيك لا كاز اللي وصلت ليها الا ما تبدلوش ليا هذوك لي فاريابل. سيتادير الفاريابل الاول غادي نستعمل فيه انيشاليزي مثلا ب 1 الفاريابل الثاني انيشاليزي ب 2 وغنقدر نبدلهم غير الا تحققوا ليا دوك لي كونديسيون. سيتادير انا باقي يلاه وسط من بوك الفور الاولانيه شنو كندير؟ كنبقى نسيركل على لي كونديدا اللي عندنا في سي ان واشاك فوا كنبقى نهز لا كومباريزون ديال سبيسياليتي مع سيونس ماتيماتيك زائد لا سبيسياليتي ديالها مع سيونس اكسبيريمونطال. سيتادير كنقول واش هذاك الباكالور ديالو فاصون اللي هو عنده سيونس مات او لا هنا عندنا او ولا يقدر يكون عنده سيونس اكسبيريمونطال. خصني نبدلو داك الفاريابل في مثلا في 1 نعطيه ايكال 2. غادي ندوز لو تيست الثاني ديال السبيسياليتي ديال التكنيسيان سبيسياليزي. خاصني نقول واش دوا فيغوري هذاك لو مو واش كيفيغور فيه داك لو مو ديال انفورماتيك. سي وي غادي ندير ايكال الا كان ايكال 0 غادي ندير في 2 فاريابل 2 نعطي واحد الفالور اللي هي ديفيرون داكشي اللي كان فيه في الاول. داكوغ و نيفو ديال لو تيست امتى نقدر نسوبريمي واحد الاليمون الا كانوا عندي هذوك لي فاريابل باقين عنده في لي فالور اللي هما انيشاليزيت فيهم. دونك سوا غادي ندير ايكال 1 دونك على حسابيت هاد الان اللي عندنا او لا عندي في 2 ايكال 1 لينا. دونك راه سوا يقدر يتبدل ليا شي واحد هنا. دونك علاش درت هنا او ما نديرش ان؟ حيت راه سي بوسيبل خاصني نسوبريمي حتى لي زيتيديون اللي عندهم باغ اكزومبل هنا ايكال مثلا تبدل ليا هنا ولكن ما تبدلش هنا. دونك غادي خصني نتيستي عليهم بجوج. دونك واحد فيهم الا بقى في لا فالور انيشال خاصني نسوبريمي هذاك ليتيديون. دابا او نيفو ديال لا سوبريسيون قبل ما نبدا معكم لا سوبريسيون اللي كاينه هنا خاصنا نشرحوا بعدا كيفاش نقدر نسوبريمي واحد الطابلو. سيتادير انا عندي واحد الطابلو باغ اكزومبل هنا دي زونتي بغيت نسوبريمي منهم لي زيليمون اللي عندي باغ اكزومبل انفيريور ا 0 سيتادير نيجاتيف يعني غادي نحيد كاع لي زونتي اللي هما نيجاتيف. سيتادير شنو غادي خصني ندير بلي بوكل؟ غادي نسيركولا على الطابلو مثلا ديالنا هو ا باغ اكزومبل حتى لهاديك لاطاي ديالو ان اشاك فوا كنلقى داك الكونديسيون تحقق حيت ما خصني ندير لا سوبريسيون الا تحقق ليا هذاك الكونديسيون. دونك شنو غادي خصني ندير؟ خصني نفيكسي واحد لا بوكل فور. دونك عادي دونك بغيت نحيد واحد الاليمون هذا تحقق فيه الكونديسيون شنو خصني ندير؟ خاصني نجيب هذا نحطو هنا يعني ناكرازي. خاصني نجيب هذا نجيبو هنايا دو ميم بالنسبه لي زوطخ اتسيتيرا حتى لاطاي. دونك شنو غادي خصني ندير هنا؟ غادي تسالوا غادي تقولوا باغ اكزومبل غادي ندير فور اي ايكال 0 حتى الان مثلا هنايا جي باردون جي بلس بلس سي ان دو جي ايكال سي ان دو جي بلس 1. دونك هنا غادي خصني نحبس في ان موان 1 حيت ما عنديش لا فالور حيت عوضت هنا ب ان بلس 1. باغ اكزومبل هنا الا عوضنا درنا واحد التعويض ديال سي ان الا عوضنا لو جي بان باغ اكزومبل بان موان 1 اللي كنا درنا في الاول الا خلينا هكا دونك راه اخر فالور هي ان موان 1 سيتادير ان موان 1 غنزيدو عليها 1 سيتادير من هادو كاملين كتعني ليا هي سي ان دو ان. سيتادير راه عندي سي ان دو ان دونك راه عندي هنايا واحد ليغور سيتادير كو راه سي ان دو ان راه نيكزيست با حيت عندي اخر كاز هي دو ان موان 1 ديال لا طاي موان 1. داكشي علاش خصني نحبس هنا في ان موان 1 باش يلاه نوصل لهادي النسبه. داكوغ دونك اون فوا كنسيركول على هذيك الطابلو خاصني ندير واحد لا بوكل كنفيكسيها باش نقدر نبقى نكرازي لي زيليمون جوسكا لا ديرنيير. اون فوا كنكرازي لي زيليمون خاصني نديكريمونتي لا طاي فاصون باش نقول لهم كو راه ما بقاش عندي هاد لاكاز راني وصلت يعني كنبقى نكرازي لي زيليمون هنا ناقص جوج غتجي بلاصه موان 1 ايتترا حتى الاخر. اون فوا كنسالي غادي خصني ندير واحد اي موان. علاش خصني ندير اي موان سي كو الا خليت باغ اكزومبل لا بوكل فور ب اي ايكال حيت بدات ليا ب اي ايكال 0 وغادي تبقى تانكريمونطا ليا حتى لا فون كتبقى دير ليك كتبقى تاكرازي هذوك لي زيليمون. الا خليتها ومشات ليا عاديه فاصون كتمشي ليا ب اي بلس بلس غادي نحصل على ان اي وصلت ليا ل 1 سيتادير غادي تنقص ليا واحد لاكاز
وغتبقى معتبره هاد لو دو ديما غتبقى تنقص ليا واحد لاكاز. سيتادير عمر هذا ما غادي يقدر يتحيد. سيتادير ديما كنبقى ننسى واحد الاليمون كان قبل، داكشي علاش خاصني ديما نرجع لاي ايغال زيرو. سيتادير ديما نقص من اي واحد، يعني لا فالور انيشال اللي كانت في اي نحاول نقص منها واحد. يعني داكشي علاش كندير اي موا هنايا باش ما ننساش واحد لاكاز اللي كانت قبل. دو ميم الا كانت هنا عندي باغ اكزومبل ناقص 3 في ليكراز بون غادي نجيب هادي باغ اكزومبل هنا، وديجا غادي نبقى نحاول نحول هذوك المعلومات كاملين لهنا، وغادي ديما اي غتنقص ليا واحد لاكاز، ديما اي غتبدا ليا من لاكاز الثانيه وديما غتنسى ليا واحد. داكشي علاش كنحاول ندير اي موا باش نرجع لاكاز اللي كانت قبل، باش ندير حتى هي ندير عليها تريتمون سي بوسيبل تقدر تكون حتى هي كتحتوي على شي حاجه اللي ممكن انها تسوبريمي. داكوغ غادي نرجعوا دابا للبروغرام. اون فوا كنلقاو هنا عندي هذاك الكونديسيون تحقق لينا هنايا، شنو غادي خصني ندير؟ نفس الحاجه خصني نفيكسي هذيك لا بوكل هنايا جي، غتبدا ليا من جي ايكال زيرو باغ اكزومبل هنا جي انفيريور ا ان موان 1 جي بلس بلس. هنا غادي خصني نزيد من لو اي، حيت هذاك لو اي اللي لقيت فيه داك المشكل هو اللي خصني ندير ليه داك التريتمون. يعني خصني نبدا من لو اي وكنبقى ندير جي بلس بلس وكنسالي في ان موان 1. علاش نقدر ندخلنا باغ اكزومبل هنا ايطوال؟ حيت انا عندي باساج باغ ادريس، حيت بغيت لا طاي ديالي فاش نخرج من وسط هذيك الفونكسيون خاصها تبدل. داكشي علاش كندير هنا باساج باغ ادريس بالنسبه لان. دونك هنا كندير ان موان 1 يا شاك فوا كنبقى ندير اكرازي هذوك لي كاز، وفاش كنسالي من وسط هذيك لا بوكل كندير ان موا. خصني ضروري ندير لي بارونتيز حيت عندي دو فاصون اللي هي بوينتور هنايا. يا على فان فاش كنخرج من وسط هذيك لا بوكل اللي عندنا، قبل ما نخرج من وسط هذيك لا بوكل غادي خصني ندير اي موا باش نقدر نرجع وسط من لا بوكل، وكتبقى تسيركل عندي لا بوكل، و على فان كنبقى ندير ريتورن داك لو سي ان. هنا غتسالوا علاش بالضبط باغ اكزومبل درنا كانديدا وما ديكلاريناش واحد لا فاصون هنايا ديال كانديدا كيلكو شوز. ستادير هنا عندنا كانديدا، علاش ما ديكلاريناش كانديدا باغ اكزومبل ا ودرنا ليه لا لوكاسيون دو ميمور ايتترا. هنا بلو ميم يعني الميم طابلو اللي بغينا باغ اكزومبل لو ميم طابلو ديال سي ان ديال كانديدا طابلو دو ستركتور، هو نيت نطبقوا فيه لا سوبريسيون. سيتادير هو نيت نديرو فيه لا سوبريسيون ونروتيرنيوه نيت بلا ما نحتاجو واحد الطابلو اخر. سيتادير نفس الطابلو، مثلا نفس الطابلو ديالنا هنايا، نفس الطابلو اللي عندنا هنايا ديال لي ستركتور ديال كانديدا مثلا، بغينا نديرو ابري لا سوبريسيون نحصلوا على لو ميم طابلو، ولكن يكون ديجا باغ اكزومبل يعني درنا ليه الفلتراج ديالو، يعني حيدنا منه كاع لي زيتيديون اللي ما كيتحققوش فيهم دوك لي كونديسيون اللي بغينا. داكشي علاش سي با لابيل باش نديكلاري واحد كانديدا هنا. دونك راه لو ميم كانديدا اصلا كنروتورني هذاك لو سي ان في الاخر، في لا فان ديالنا في الفونكسيون كنروتورني سي ان. Concernant d'abord la question numéro 6, c'est un candidat ordre de mérite. هاد la fonction كترجع لنا واحد tableau des candidats. يعني de même structure اللي عندنا candidat CN. يعني pointeur sur candidat ordonné par ordre de mérite. هاد la façon ديال le tri يعني الترتيب ديال دوك les éléments غنستعملو le tri par sélection. D'accord? يعني ou tel que داك le CN ديما représente un tableau non ordonné des candidats et N représente le nombre total des candidats. C'est-à-dire حنا عندنا واحد طابلو باغ اكزومبل دي كانديدا، عندنا واحد طابلو دي كانديدا هنا، غادي نحاولوا في لافان نحاولوا نرجعوا على شكل واحد طابلو اخر دو ميم تيب ولكن اوردوني. سيتادير هنا يعني عنده معلومه ديال الناس اللي تحصلوا على واحد النوطاسيون اللي هي كبيره زائد معلومه ديال الناس اللي تحصلوا على نوطاسيون اللي كبيره. دونك غادي نحاولوا نديروا اوردر يعني من باغ اكزومبل من الماكسيموم حتى المينيموم، يعني من الكبير للصغير باغ اوردر ديكرواسونت باغ اكزومبل. دونك شنو غادي نحتاج؟ اون فوا كنستعمل باغ اكزومبل كانديدا عندي اطوال، خاصني نديكلاريها بهاد لا فاصون هادي. ستاجير هاد الطابلو اوردر هو الطابلو دو ستركتور اللي غادي نحطو فيه لي كانديدا اللي هما اوردوني، وغادي نحاولوا نريتورنيو في الاخر في لا فان ديال لا فونكسيون اوردر دو ميريت. غادي ندخلو في لي بارامتر كي قلنا يعني كانديدا سي ان وعندنا انت ان، وغنستعملوا واحد فاش كنهضروا على البيرميتاسيون يعني غادي خصنا شي حاجه فاريابل ثالث باش نقدروا نديروا لا بيرميتاسيون، خاصو يكون دو ميم تيب. صافي هذاك لو ا حتى هو غادي يكون طابلو دو ستركتور باش نقدر ندير بيه لا بيرميتاسيون بين هذوك لي زيليمون اللي عندنا. دو ميم غادي خصني ندير واحد لوردر حتى بوغ هذوك الطابلو ديال لي نوطاسيون. اصلا علاش استعملنا هذيك النوطاسيون هنا اللي عندنا
في نوتاسيون كانديدا غادي نحاولوا نستعملوا كيسيون 4 وغادي نحاولوا نستعملوا كيسيون 5. سيتادير حنا عندنا واحد الطابلو هنا غادي نحاولوا نعيطوا نديروا لابيل على سوبريسيون وغنديروا لابيل على لا نوتاسيون ديال لي كانديدا. علاش؟ حيت لا سوبريسيون غادي تحاول انها تجمع لينا كاع هادوك لي كانديدا اللي هما في البروفيل، يعني خصنا نحيدو نفلتريو كاع لي كانديدا اللي هما اور بروفيل ونخدمو على لي كانديدا اللي هما في البروفيل اللي عندنا نيت. دونك هنا غادي نحاولوا نعيطوا على نوتاسيون كانديدا سي ان مع ان، وابري غادي خصنا نديرو واحد لو تري بار سيليكسيون. سمعوا باغ اكزومبل عندنا لو تري بار سيليكسيون غادي نحتاجو دي فاريابل باغ اكزومبل بحال اي بحال جي بحال اي دي ماكس، وغنحتاجو هذاك لو ا بحال شكل هاد لو ا لو ماجيسكول ديال ا، حيت هذاك لو ا غادي يساهم باش اننا نديرو لا بيرميتاسيون ديال هذوك لي ستركتور، وكونسيرنون هذوك لو ا اللي هو صغير غيساهم باش نقدروا نديرو لا بيرميتاسيون ديال لي زونتي، يعني ديال هذوك لي نوتاسيون في الطابل ديال ا، الطابل ديال اللي عندنا نوتاسيون اللي هو كنعيطوا عليه باغ هذيك لابيل ديال نوتاسيون كانديدا سي ان. سيتادير حنا باش نقدروا باغ اكزومبل عندنا واحد الكانديدا هنايا واحد طابلو دي كانديدا غادي نحاولوا نديروا ليه لا سوبريسيون، وغادي خصنا نديروا دو ميم، خصو يكون عندنا واحد طابلو ديال لي نوتاسيون يكونوا بحال بحال. يعني باش نقدر نبيرميتي هذاك الطابلو اللي هو كبير خاصني نستعين بالطابلو اللي هو صغير ديال لا نوتاسيون. يعني باش نقدر ندير واحد لا بيرميتاسيون ديال هذوك لي زيليمون اللي هنا غادي خصني دو ميم ندير لا بيرميتاسيون ديال هذوك لي زيليمون ايتترا باش نقدر ندير الترتيب، يعني لو تري بار سيليكسيون في لو كا ديالنا. يعني خصني ناخذ بعين الاعتبار، ناخذ اون كونسيديراسيون هذاك الطابلو ديال لي نوتاسيون هو اللي غادي يعطيني معلومه ديال شكون هو اللي عنده لو ماكسيموم في النوتاسيون، شكون هو اللي عنده لو مينيموم في النوتاسيون ايتترا. داكوغ. دونك شنو غادي خصني نديرو ابري فاش كملنا دابا لو تريتمون ديال هذوك لي فاريابل، الديكلاراسيون ديال لي فاريابل اللي غادي نحتاجو، غادي نديرو لو تري بار سيليكسيون. لو تري بار سيليكسيون تري سامبل، كنديرو فور اي ايغال ا 0 اي انفيريور ا ان موان 1 اي بلس بلس، كنديرو واحد اي دي ماكس كنعطيوها في هذاك لو اي، كنديرو فور جي كتبدا ليا من لو اي بلس 1 جي انفيريور ا ان جي بلس بلس، وكنبقى نقارن واش عندي، حيت الطابلو اللي غادي نستعمل دابا هو ديال لا نوتاسيون ديال لي كانديدا، هو اللي غناخذو بعين الاعتبار، يعني هو اللي غناخذ واش عنده لو ماكس ou bien لو مين. دونك غادي نديرو نوت دو جي الا كانت سوبيريور ا نوت دو اي دي ماكس، غنبدل داك لو اي دي ماكس نعطيه غادي يولي هو داك لو جي جديد. اون فوا كنسالي وسط من هذيك لا بوكل غادي خصني ندير لا بيرميتاسيون ديال لي زيليمون، ولكن علاش كنزيد هذاك لو كونديسيون ديال اي دي ماكس ديفيرون دو اي، سيتادير واش عندي الحق اصلا، واش عندي، واش سي با لا بين باش ندير لا بيرميتاسيون ولا نقدر نديرها، حيت الا كان عندي ديجا اي دي ماكس بقى في لو اي راه سي با لا بين باش نقدر ندخل وسط من هادشي ونبقى نقلب في لي زيليمون عندي لو ميم انديس اصلا. سيتادير هنا خصني تيستي لو كا الا كان عندي اي دي ماكس ديفيرون دو اي، سيتادير بحال قلتو عندي هنا باغ اكزومبل هذا هو لو ماكسيموم هو 15، يعني هذاك لو اي دي ماكس بقى اصلا في هذا الانديس ديال 0، دونك سي با لا بين باش ندير لا بيرميتاسيون. داكشي علاش كنحاول ندير واحد لو تيست على اي دي ماكس، خاصو يكون حتى يكون ديفيرون دو اي، عاد بوسيبل ان ندير لا بيرميتاسيون ديال الطابلو ديال لي نوتاسيون، اي اون ميم طون غادي خصني ندير لا بيرميتاسيون ديالاش ديال الطابلو دي كانديداتور. دونك هنا سوا كندير اوردر دو اي دي ماكس، باغ اكزومبل هنايا نقدر ندير اوردر دو اي دي ماكس وكنكمل تريتمون عادي، باردون هنا كنكمل تريتمون عادي. دونك على فوا كنبقى ندير ان، كندير لا بيرميتاسيون مع نوتاسيون دو اي دي ماكس، دونك استعملت هذاك لو ان، باغ اكزومبل هنا لو ا نحاول نستعمل هذاك لو ا اللي عندنا هنا، وهنا ا ماجيسكول باش نقدر نبيرميتي لو طابلو دي كانديداتور، كنهز لا ستركتور كامله كنحطها في واحد الفاريابل دو ميم تيب اللي هو ا، وكنحاول نكمل داك لو تريتمون، كنبقى نكمل هذاك لو تريتمون اي انسي دو سويت. هنا عندي لو ا اي على فان كندرسوا لي واحد الاوردر، يعني هنا كنحاولوا نديروا لا سوبريسيون هي الاولانيه. علاش؟ حيت سي با لا بين باش نقدر ندير التريتمون على طابلو اللي ديجا عندي دي كونديداتور في الاول، دونك خاصني حتى ندير لي الفلتراج ديال لي زيليمون ديالو، عاد ممكن نعيط على نوطاسيون ديال لي كونديدا، عاد سي بوسيبل نقدر نكمل تريتمون تري سامبل بالنسبه كيفاش نقدر ندير لو تري. et en même temps كندير لو تري en considération، كناخذ en considération هذاك الطابلو ديال لي نوطاسيون باش نقدر يعطيني معلومه على شكون هو لو ماكسيموم شكون هو لو مينيموم ايتترا، وكيبقى محتفظ على لي ميم انديس.